نور الهلال. أقبل تعال فالشوق طال. السلام عليكم، وياكم Gamer IQ او اصيل. طبعا اجيت انا مشترك جديد بالقناة، طبعا قبل الفيديو شفتوه. المهم، لان حيدر تعطل جهازه، يعني حيدر ابو القناة اللي يطلع فيديوهات خرافية، فقال لي اساعده بهالفترة. ما ادري اذا ابقى لو لا، ما ادري، يعني بعدنا متفقين. المهم اليوم راح جاب لكم TNT Tag. طبعا TNT Tag mini game جديدة على server Broken Lens. طبعا خليني نطب للعبة ونشوفكم شنو السالفة. enter to play، 7 كو، خلينا نطب. المهم هاي اللعبة يعني صراحة خرافية. شنو هي؟ بين قوسين، أوه والله هذا حلو ال particles اللي دي يطلع. المهم شنو هاي اللعبة؟ اللي يلزم بلوكة ال TNT ها لازم توخر من عنده او يعني تهرب من عنده. ليش؟ انا اقول لك ليش. لان اذا يعطيك البلوك ال TNT، بمجرد يطخك يعني بالبلوكة راح تنعدي انت، هو يروح من البلوكة وتنعدي. فاكو وقت على مود تنفجر هاي البلوكة، اللي يبقى لازمها لحد ما ينتهي الوقت يموت. فحسب يعني اذا انت اخذتها لازم توديها الواحد قبل لا تنفجر، وكل ما يصير الوعيب اقل باللعبة كل ما تصعب اكثر. فهسه خلينا نشوف، بقوا يعني مو هو صراحة 19 واحد، فلما يبدي ال game اجيكم. رجعت لكم بال game يا اصدقائي. يلا اصعد اصعد، يلا روح روح روح. طبعا اغبى شي بحياتك يبقى 3 لواعيب وانت صرت TNT Tag. يعني شي غبي، شي غبي. شنو هاي؟ الزبنة هنا ما عليك. Hello. Hello mate. Thank you mate. هذا صديق السلسلة هاي مال mini game. Hello، شلونك؟ هكيك لو بيتزا لو شنو؟ تعال تعال. زين، نظارات خرافية. لا والله لا، لا صرت ال TNT Tag، صرت ال TNT Tag. وينهم وينهم وينهم؟ هم كلهم يم البيوت، ف احسن لي اروح يم البيوت حتى الزمهم. تعال راح تصير، راح انفجر. واخيرا انفجر، كنت راح اموت. طبعا بقى 3 ثواني وطيت هي. ال round الثاني. يلا طيت هي، طيت هي، طيت هي. لا yes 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 yes، بقى 11 لاعب، بقى والله ما ادري ايش كم round راح يبقى، بس رايد لي اختبئ لان راح يجون. بس هو خل ارتاح، بس خل ارتاح حتى لا حد يجي يمي. خل ارتاح وما حد يجي يمي. والله هذا مكان زين. لا عمو والله يعني يا اخي لازم. هنا راح اصير انت داقم بين هي الشغلة. ايه انت داقم، ما قلت لك. دقيقة لازم اطخ واحد. طخت واحد، طخت. يلا 6 5 4 3 2، يلا يلا 1. Next round. روح روح. فزت بهذا TNT tag match، واخيرا فزت. ما شلون حتى راح ارجع اشوف الفيديو واشوف ايش كم بقى لاعب. طبعا اتمنى لا تنسى like، favorite، subscribe، وانتظر فيديوهات اكثر. bye.